راني حشمانه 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 منكم. صافي ان موا ما حطيت فهاد لاشين راه بزاف فريمون بزاف والله لا يسمحوا ليا. راني شنقول لكم دابا نعاود لكم. Je suis passée par une période un peu stressante et un peu difficile car le moral طايح et franchement je n'avais ni l'envie ni la motivation ni l'inspiration باش نجي نحط لكم دي فيديو هنايا. راكم عارفيني انايا بيرسونيلمون مكنبغيش نحط لك جو في فيكولي د لا موفيز فايب كنبغي ديما نجيب النشاط الحيويه اي تو. دونك اليوم on se retrouve pour un changement capillaire. لا ميف جايه محيحه من اليوم غنمشيو نبدلو الشعر كيما قلت لكم. هاد الايامات دوزت اون بيريود ان بو ستريسونت اي فرانشمون صافي جون بو بلو فيو كو ما نقدرش نسافر باسكو مسدود ديال الحدود اي تو و جو بو با شونجي دير. قلت او مو جو شونجي دو شفو. شعري راه غيبان لكم راه طوال تبارك الله طوال على كي كان اي قلت سي لو مومون باش نبدل الشعر اي سورتو كرمضان جاي. دونك رمضان انا الصراحه كندير مكنبقاش نتماكيا مكنبقاش نصايب شعري بزاف ايتو اي كنعطيه بلي سوان. دوكو قلت مزيان دابا نصبغو باش في رمضان نعطيه بلاطاك ونعطيه بلي سوان بوغ تروفي اون بيل كاليتي دو شوفو. دونك اليوم غنديكم معايا مي اول حاجه افون ما نمشيو للكوافور غادي نتوجدو كتسمعوا بوبي فلاليتير ديزولي. غادي نتوجدوا انصامبل غنمشيو نديرو سكين كير روتين ديال الصباح. غيبان لكم وجهي مكرفص مي الحمد لله راه صافا بوكو ميو على كي كان. عرفتوا واحد الوقيته وجهي كان عامر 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 بلي ميكرو كيست. الحمد لله بشوي بشوي شو ان تران دو retrouver une belle peau شويه بشويه اي غنمشيو نتوجدوا انصامبل نديرو ميك اب نديرو سكين كير روتين نلبسو ونمشيو للكوافير. سي بارتي. اي فوالا لي زامي في الحمام ديالي ما تقدروش تصوروا شحال توحشت نصور دي فيديو بحال هكا سا ما تيلمون مونكي. مي اول حاجه غادي نغسل شعري غادي نغسل وجهي اي بغيت نوريكم فيو كيجيكم داكشي سكين كير ايتو بغيت نوريكم شنو كنستعمل في وجهي. دونك ان تروك يعاوني بزاف انني نقاد لاسبي ديال ما بو لحقاش انا كان عندي مشكل كانت ما بو ال سو كونجيستيوني كانوا كتبقى ان فيت كتجمع لو سيبوم اي كتجمع لي بوين نوار ايتو اي سي داكشي اللي كان كيتحول اون ميكروكيست اي اون بوتون. دونك j'ai reçu هادي دابا صافي ان موا وهي عندي وانا جو لا تيست اي فرانشمون pépite. C'est la brosse de chez Foreo, c'est la Luna 3 que j'utilise, elle est incroyable. Je vais vous en parler très brièvement de la Luna 3. Donc c'est une brosse nettoyante. Pas que, elle est aussi massante et raffermissante. Comme le côté هذا en fait انا بديش كندير لا كريم ديالي كنديرها هي كنشرها كدير دي pulsations tisoniques وكنبقى نماسي لا كريم ديالي ou le sérum ديالي. Ça va faire pénétrer encore plus les sérums les crèmes et tout et ça a une petite action raffermissante pour الناس اللي عندهم لي ريد ولا اللي عندهم ترهل ديال البشره. Donc هادي en fait الا كتشوفوا انا ديالي لي بيكو ديالها ils sont très fat يدير بحال الريش. Je m'attendais pas à ça. Le jour où je l'ai reçu, j'étais un peu sceptique. Parce que j'ai la peau très sensible. Parce qu'il faut savoir qu'il y en a en 3 déclinaisons. Il y en a pour peau normale, pour peau grasse et pour peau très sensible. On a dit pour peau très sensible parce que on dit les kystes et tout, on dit les boutons. Donc c'est une trop agressive. Et quand je l'ai reçu, j'étais choquée de la douceur des picots. On dirait riche, on dirait vraiment riche. Elle est très douce et un an, depuis que j'ai commencé à l'utiliser, j'ai vu une nette différence sur les points noirs. Depuis un an, je suis très régulière sur ma skincare routine. Dis-moi je me démaquille, dis-moi je me nettoie le visage avant de dormir et tout. Mais dis-moi j'avais des points blancs et des points noirs. Dis-moi, quand ma peau elle n'est pas bien nettoyée. Maintenant, j'utilise la Luna 3, la Foreo Luna 3. Je n'ai plus ce problème là et c'est incroyable. Donc je vais vous montrer comment je vais l'utiliser. Alors j'utilise deux nettoyants. Soit كنستعمل ديال Foreo Nids كيعجبني بزاف لا موس ديالو واعره. Soit j'utilise le Toscani. هذا كنديرو بلوس بالليل et بالنهار كندير le Foreo. Hop, je vais vous montrer. غادي نشعلها. كيدير دي pulsations tisoniques. C'est واحد لا تكنولوجي اللي عند غير Foreo. Et غادي نجي نماسي et elle va bien nettoyer la peau. Et هي فاش كتحبس من les pulsations, ça veut dire que vous avez terminé votre nettoyage de peau. Franchement, je l'adore. انا دابا اي حاجه كتعاوني شويه في ما بو كنولي نحماق عليها. Voilà, et c'est un bonheur l'utilisation. Que dire comme un petit massage, c'est
super relax. Et voilà, et ça laisse même les pulsations, ça veut dire que j'ai fini à dire que je vous reprends. Et voilà, je vous j'ai qu'il mal. Et ma peau n'est pas sèche, elle n'est pas rouge, qui m'a caché fou chaud. Je m'ai fait la vidéo, mais je ne sais pas si ma peau. Je suis en train de filmer une vidéo. Je vais faire les traitements, je vais faire l'utilisation de la brosse, je vais faire la routine de l'outil. Inch'Allah تيبان un bon résultat وديك لا فيديو اللي غتوريكم ايتاب باغ ايتاب ما بو منين دازت اي اوسي غنديكم معايا نهار غندير المايكرونيدلين غنديكم معايا بزاف ديال الحوايج دابا جو نفوتي با فيت صا غتحيدوا الحبوب نو جو بارطاج جوست انا ما روتين هاد لا بروس هادي جو فو دي با كو هي اللي غتحيديكم الحبوب ولا كوا كو سوا نو سي اون بروس كي va vous aider votre quotidien elle va révéler l'éclat je vous l'éclat ديال ما بو elle va vous aider à mieux nettoyer votre peau etc. donc دابا après كندير هاد لي دو برودوي donc كندير de l'acide hyaluronique et كنتبع ليه le sérum ديال فوريو هاد le sérum كنديرو كل صباح parce qu'il est extrêmement hydratant il est super bien en même temps il me sert de base pour le maquillage parce que كيتبت مزيان le maquillage هذا c'est de l'acide hyaluronique pur اللي خديت من اكرام ما سبيسياليست دو بو دايوغ نهار غنمشي امتحان ديال المايكرونيدلين غنديكم معايا باسكو جاوني اسئله على لي سوان اللي كندير في مابو اي ما كاينش ما احسن من اون بروفيسيونيل اللي تدوي لكم على لو سوان دونك غادي نديكم معايا ان شاء الله ونقولها هي اللي تفسر فاش تكون كدير ليا لو سوان في مابو هي اللي غتكون كتفسر سي كوا الميكرونيدلين اش كيليق اي علاش داك لو سوان بالضبط غيعاوني انايا وغيعاون مابو انها تديباغاسي من الحبوب ولي سيكاتريس دابا هنايا هادشي كامل اللي كتشوفوها كاينه حبه وحده اللي هي هادشي كامل اللي كتشوفو سي كو دي سيكاتريس جبهتي كاينه حبه وحده اللي هي هادي شفتو هذا هو البروبليم اللي عندي سي كو ما بو اي سيكاتريس تري مال كتبقى تبان بحال راها عندي بزاف ديال الحبوب alors que c'est pas vraiment le cas donc دابا غندير هاد لو سيروم هذا ديال فوريو il est hydratant et anti-âge il est bien كما قلت لكم كنستعملو انا لو ماتان avant de me maquiller il est excellent سي تو هادشي اللي كندير ما كنكثرش على وجهي لونطون جو مسوي با ماكيي اليوم جو ماكيي غتجيني بيزار قالت لي ما تخليش ما بو فريمون ترتاح وتغيسبيري مزيان باسكو كندير لها دي سوان دونك فوالا اي دابا on va aller se maquiller ندير لكم دغيا ترانزيسيون 1 2 et tada انا je suis maquillée prête pour partir لبس حويجاتي مي سينو لبس عادي ديباردور جين باسكيت لبس ما بتيت مونطخ اللي وصلتني البارح عند كابري ريفاج لا الدار كنموس على هاد لي مونطخ هادو لو فون دو تان فيكو كتسولوني با مال الفون دو تان غادي نوري لكم سي هذا هيلي بيوتي من نهار لي غوسو جو ليستيسكو هو لاقاش مني ولا من البشره ديالي مزيان اي دوكو دابا سي بارتي ليتس جو هانتوما عندكم لو افون ديال شاري ونشوفوا لو ابري ايه انا وصلت لي زامي حطيت الطوموبيله في الكراج نمشيو دابا ندخلو انصامبل سي بارتي Alors les amis, à la base, Hawa Dodo Bachari qui va se dire hello hello. Tu nous as manqué Chanel, hein, vraiment. I missed you guys so much. Alors, here's this. what we're doing today. I love this. This is gonna be amazing. C'est vrai, tu crois? Yes. Ça va bien m'aller? Always. Oh my goodness, everything was good on you. Thank you, honey. Thank you. So we're gonna do a nice balayage. Ouais. Right? Perfect. Et j'aimerais vraiment qu'on garde les tons un peu beige, tu vois. Pas trop chaud ni pas trop froid, vraiment beige. for sure. Comme un peu sur la photo. Yeah, I love it. I love it. I love Ouais. it. Super. Allez, c'est parti. Awesome. Alors, Chanel فرحتني قالت لي بلي on peut vraiment aller blond parce que شعري il est en très bonne santé, on a la bonne base. Donc حنا غنمشيو نشوفو on va faire du blond un peu beige, un balayage, on garde un tout petit peu de profondeur pour les cheveux. ولكن قالت لي بلي on peut aller on peut bien éclaircir هاد المرة parce que j'ai pas les cheveux cassés. Donc voilà, j'ai hâte et je suis en même temps stressée. لحقا ça fait longtemps ما درتش le blond et le blond ديما ça passe ولا ça casse. Donc on verra.
And here is the final look. بون شوفوا الماكياج ديالي كله تخسر على ود الماسك، كله 6 سوايع عافاكم دوزت عند كوافير 6 ناري خصني نولف راسي بلوند. مي فرانشمون جيم بوكو، كنت موحشه هاك لي كولور هكايا كلير اي تو. خصكم تولفوني حتى نتوما، خصني انا نولف راسي. مي فرانشمون جيم بوكو. اي قطعت شعري على بالكم جي ان بو كوبي، كانت عندي ان فيت اون كوب كاري بلونجون، دابا رديتها كلها تقريبا كاري، جي ايغاليزي اللور مع القدام. اي سينون فوالا سي بارتي ليتس جو. قولوا لي في لي كومونتير اوسي كيفاش جاتكم لا نوفيل كولور، اسكو فو بريفيري هكا ولا اسكو فو بريفيري اون برون. انا بيرسونيلمون جو مي بريفير توجور اون برون، ولكن كنبغي نبدل، كنبغي جيم بوكو شونجي تيت. دونك فوالا دابا ايطاليون هي لا الشهبه. لي زامي قلت نتونس معاكم، عرفت طلع ليا واحد الدم. نقول لكم حرونا في الطريق، الوغ راه جابيت با سي لوان كسا من الصالون دو كوافير. صافي 50 مينوت وباقي جي بي اس عطيني 34 مينوت. عرفتو راه غادي ندير تقريبا ساعه ونص ديال الطريق، الوغ كو شفي انفيرون 20 مينوت 30 كاع ماكسيموم 30 مينوت. عرفتو غنوريكم الطريق كيفاش دايره. راني في الهاي واي اون برانسيب هنا كنمشيو ب100. عرفتو انا غادا دابا ب5. عرفتو جيم با ما تنحبش فاش كتكون الطريق هكايا عامره. اون بليس جاني النعاس وما واكلاش من البارح. يلاه صباح جي بخي ان كافي سي تو سكو جي مانجي. هادي 6 العشيه. واش غنقول لكم، غادي ندوز للماكدو ولا نخرج نجيب ا مانجي باسكو ما فيني يدخلوا عادي طيب. ناري مكنحملش لي زومبوتياج. انا غادي نوريكم عاد شنو هي ساعه ونص ديال الطريق باش نمشي لداري، الوغ كو كندير 20 مينوت راه بزاف. انا نقلب لكم الكاميرا نوريكم. ها نتوما شوف الوغ كذا راه الهاي واي، راني في لوطوروت عافاكم. شوف شحال غادي نشوف، غاديين على البيض ب5. او ماي جاد بلاش الشتا والبرد. اي فوالا لي زامي مي فوالا هنا دخلت للدار. قولوا لي كيفاش جاكم اللويان. انا صراحه عجبني الحال بزاف. اي صراحه كلشي عجبو، كاع اللي شافو عجبو. نقولوا لي في لي كومونتير نتوما كومون فو تروفي. سينو غادي نسالي الفلوغ هنايا، انا غادي نمشي ندوش ونجلس ندير المونتاج ديال هاد الفلوغ هذا نيت اللي كتحطو ديال هاد الفلوغ هذا نيت اللي كتشوفوا دابا. دونك جيسبر هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم، تكونوا دوزتو وقت زوينه معايا. انا جو فو دي زينورم بيزو وصافي. سي برومي ان شاء الله هاد الشهر كوكو بابليتو كما شفتوا حكا فات لاشين. انا غنبدا نوفو بتي شا نوري لكم رابيدمون. شوفوا الخانز. شوف ناس كيحلم. مي سينو فوالا لي زامي نعول عليكم. شجعوني بان ماكس دو كومونتير، ان ماكس دو لايك. شجعوني نرجع موا دافريل اون فورم اي سورتو او تاكي. اي رمضان ما بقى ليه والو، الله يدخلوا عليكم الصحه والسلامه طول العمر. تو سكو فو فولي ان شاء الله غادي يجي تري بون كونتوني في رمضان. غندخلوا انا وياكم الكوزينه، غندوزو الاجواء بيناتنا. انا الصراحه هذا رمضان غيكون شويه بيزار لحقاش عاوتاني ما غندوزوش مع عائلتي، ولكن غنحاول نتونس معكم وندير لكم حتى نتوما بحال عائلتي ونبارطاجي معكم اللحظات اللي غندوزو هنايا ولحظات ديال رمضان في الغربه. دونك فوالا اون سو روتروف تري بروشينمون ان شاء الله فيديو جديد. جو في دي زينورم بيزو.